السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم سنة رابعة؟ النهاردة حبايبي هنذاكر مع بعض الدرس الثالث من مادة الدراسات، واللي بيتكلم عن نماذج للمشكلات الاجتماعية في بلدنا. يعني ايه حبايبي مشكلات اجتماعية؟ يعني المعوقات او المشكلات اللي بتواجه المجتمع وبيحتاج ان هو يحط حلول ليها علشان المجتمع يفضل ماشي بسلام وتقدم وهكذا. زي ايه بقى المشكلات الاجتماعية اللي بتواجهنا في مصر وعلينا ان احنا نحلها؟ اولا عندي مشكلة الأمية، كمان عندي مشكلة البطالة، كمان عندي مشكلة الفقر. دي أساسيات الدرس بتاع النهاردة أو المشكلات الثلاثة اللي احنا هنتكلم عنهم بالتفصيل: مشكلة الأمية، مشكلة البطالة، مشكلة الفقر. طيب، في العموم يا حبايبي مصر دايما بتسعى لتحقيق الحياة الكريمة، يعني حياة مستقرة هادئة ما فيهاش أي مشكلات. علشان إيه؟ علشان تساعد في نمو المجتمع المصري. زي إيه بقى الدولة بتعمل إيه علشان تحقق الحياة الكريمة دي؟ بتسيد لنا المدارس، طبعا بتأسس المدارس، بتعمل كمان المستشفيات، بتعمل المشروعات اللي بتساعد على حصول المصريين على فرص العمل وهكذا. يبقى الدولة دايما بتسعى لتحقيق حياة كريمة للمواطنين عن طريق مثلا ان هي تعمل مدارس، المستشفيات، وكمان المشروعات. لكن مع كل الحاجات اللي بتعملها الدولة دي يا حبايبي، إلا ان برضو عندها شوية مشكلات لسه بتحاول ان هي تحل المشكلات دي. زي ايه المشكلة؟ زي الأمية وزي البطالة وزي الفقر. نبدأ بأول مشكلة يا حبايبي، وهي مشكلة الأمية. والأمية يا حبايبي عندنا نوعين: أمية هجائية، وهي الناس اللي مش بتعرف تقرأ وتكتب، عدم معرفة القراءة والكتابة، وكمان الأمية المعلوماتية، ودي هنشرحها بعد شوية. قبل ما نشرح يعني ايه أمية هجائية ويعني ايه أمية معلوماتية، بنقول إن منظمة اليونسكو، وكلنا طبعا عرفنا يعني ايه منظمة اليونسكو، يعني اللي بتهتم بالثقافة والعلوم وبتهتم بالجانب الثقافي. طيب، عملت ايه بقى منظمة اليونسكو بالنسبة لحل مشكلة الأمية؟ عملت يوم كل سنة يا حبايبي اسمه اليوم الدولي لمحو الأمية. يوم الدولي يعني اليوم اللي بيضم اليوم ده بيضم جميع الدول اللي هي بتعاني من الأمية، علشان يحاولوا يحطوا حلول للمشاكل بتاع الأمية. اليوم ده اسمه اليوم الدولي لمحو الأمية. اليوم ده يوم ايه؟ اليوم الثامن من شهر سبتمبر. اليوم الثامن من شهر سبتمبر. طيب، لو قلنا ايه الهدف من اليوم ده، او ليه منظمة اليونسكو جعلت اليوم الدولي لمحو الأمية في اليوم ده؟ أولا بهدف تنمية الوعي الدولي بأهمية محو الأمية، بتوعي الدول بأهمية إن إحنا لازم ضروري نمحو الأمية دي ونساعد على على نشر التعليم وبشكل أكبر. طيب، من أشكال الأمية بقى يا حبايبي، أولا أنا قلت في الأمية نوعين. أول نوع هو الأمية الهجائية. يعني إيه يا حبايبي أمية هجائية؟ يعني عدم معرفة القراءة والكتابة، عدم قدرة الفرد على القراءة والكتابة. يعني الناس اللي مش بتعرف تقرأ وتكتب دي بنسميها عندها أمية هجائية، مش بتعرف تتهجى، يعني مش بتعرف تقرأ ولا تكتب. يبقى دلوقتي يا حبايبي قلنا ايه؟ قلنا ان منظمة اليونسكو عملت لنا اليوم الدولي لمحو الأمية 8 من شهر سبتمبر. طيب ايه لازمة اليوم ده، او لمنظمة اليونسكو عملت اليوم ده ليه؟ لتنمية الوعي الدولي بأهمية محو الأمية، عشان توعي الدول بضرورة محو الأمية. أول شكل من أشكال الأمية هو الأمية الهجائية، والأمية الهجائية هي عدم قدرة الفرد على القراءة والكتابة. طيب، ايه بقى نسبة او كام نسبة الأمية اللي موجودة في مصر في 2017؟ الكتاب بيقول ان نسبة الأمية في 2017 وصلت ل25.8% من جملة السكان. يعني 25.8، يعني حوالي ربع السكان في نسبة أمية أو في أمية. يبقى نسبة الأمية اللي اتعملت أو اتحددت، أو الحصر اللي اتعمل للأميين في 2017 طلع 25.8%. ده الكلام ده في في 2017.
خلاص. طيب عايزين نعرف ايه اكتر بقى المحافظات اللي هي فيها أمية اكتر والمحافظات اللي فيها نسبة التعليم اعلى شوية. نسبة الأمية الأول يا حبايبي بتزيد في الريف وتقل في الايه في الحضر. طبعا ده الطبيعي ان في الريف المدارس بتبقى اقل شوية، مفيش اهتمام بالتعليم، الاطفال والكبار بيكونوا مهتمين اكتر بالنشاط الزراعي عن التعليم والاهتمام بالتعليم. عشان كده نسبة التعليم في الريف بتكون زيادة عن الحضر، بتزيد عن الحضر. طبعا الاهتمام في الحضر بالتعليم اكتر لان المدارس موجودة اكتر، وكمان هناك المستوى المعيشي أعلى، وكل ده هنشرحه بعد شوية. نيجي بقى لنسبة الأمية في الذكور والإناث. طبعا نسبة الأمية في الذكور مش موجودة زي الإناث، يعني الإناث أكتر، نسبة الأمية في الإناث أكتر. ليه يا حبايبي؟ لأن طبعا معروف من زمان إن الناس وخصوصا في الأرياف كانت بتعلم الذكور وما بتهتمش بتعليم الإناث. ليه بقى؟ لأن طبعا كانوا بيخافوا على البنت من الخروج وهكذا، فكانوا معتمدين طبعا أكتر على الزواج المبكر، فمش مفيش اهتمام أكتر بتعليم الإناث. علشان كده التعليم بين الإناث بيكون أقل وأكتر في الذكور. خلاص. طب ايه بقى المحافظات الأعلى والأقل في الأمية؟ عندي المحافظات الأعلى أمية. أول حاجة المنيا، دي أكتر محافظة فيها أمية. المحافظة التانية هي بني سويف، ولازم نحفظهم بالترتيب. يبقى المحافظة الأعلى في الأمية المنيا، التانية بني سويف. طب الأقل في الأمية يعني اللي عندها التعليم أكتر شوية، عندي هنا الأولى محافظة البحر الأحمر، التانية محافظة بورسعيد، والتالتة محافظة الوادي الجديد. يبقى أنا عندي هنا محافظتين في الأعلى أمية وثلاث محافظات أقل أمية. المحافظة الأعلى أمية المنيا، وبعدها بني سويف. طيب الأقل أمية بالترتيب، الأولى البحر الأحمر، الثانية بورسعيد، والثالثة الوادي الجديد. خلاص. طيب تعالوا بقى دلوقتي نشوف أسباب انتشار الأمية في مصر. ليه احنا عندنا أمية؟ معظم الحاجات احنا عارفين ان احنا عندنا أمية علشان المدارس مش زيادة شوية، ماشي، وعلشان كمان الزيادة السكانية. يعني ايه بقى الزيادة السكانية؟ يعني كل ما يزيد عدد السكان كل ما المدارس ما تكفيش عدد السكان ده، فبالتالي زيادة السكان بيأثر برضو على على انتشار المدارس. تاني حاجة عدم التحق. تاني سبب عندي بيأثر في انتشار الأمية في مصر هو عدم الالتحاق أو التحاق جميع الأطفال بالمدارس. مش كل الأطفال بيروحوا المدارس. ده الكلام ده طبعا كان في الأرياف أكتر وكان زمان أكتر، لكن دلوقتي طبعا كل الناس أو كل الأطفال في نسبة تعليم عالية بين الأطفال. طيب تسرب بعض التلاميذ من المدارس، يعني حتى الأطفال اللي كانوا بيروحوا المدارس ما كانش كلهم بيستمروا او بيداوموا على اليوم الدراسي. ليه بقى؟ لان هم ما كانوش بيقدروا على التعليم نفسه، يعني المستوى الاقتصادي بتاع الاسره ضعيف، كانش معاهم الفلوس الكفايه ان هم يصرفوا على التعليم وعلى الكتب وعلى الكلام ده. يبقى تسرب بعض التلاميذ من المدارس نتيجه ضعف المستوى الاقتصادي للاسره. دي كده اسباب انتشارها في مصر. تاني كده علشان ما نتوهش من بعض، احنا دلوقتي بنتكلم عن الاسباب اللي خلت فيه امية كتيرة في مصر. اولا الزيادة السكانية، تاني حاجة عدم التحاق جميع الاطفال بالمدارس، التالتة تسرب بعض التلاميذ من المدارس، يعني حتى اللي بيروحوا المدارس ما بيدوموش على الدراسة، وذلك لضعف المستوى الاقتصادي للأسرة. طيب نيجي بقى لنتائج الأمية على الفرد والمجتمع. يعني الأمية دي طبعا أكيد كلنا عارفين إنها حاجة مش حلوة، فأكيد نتائجها مش هتكون إيجابية، هتكون سلبية على الفرد نفسه وعلى المجتمع اللي حواليه. فبتؤدي الأمية للجهل. طبعا الرجل أو الشخص الأمي بيكون عنده جهل بكل شيء حواليه. طيب وكمان الخرافات، فبيضطر ان هو يألف حاجات او يبقى ما عندوش العلم الكافي ان هو يقول الحاجة الأكيدة، فالخرافات بتبقى عند الأميين زيادة شوية. بتقلل الأمية من فرص الحصول على عمل،
يعني ايه بتقلل من فرص الحصول على العمل؟ طبعا الشخص الأمي ده مش هيكمل في التعليم، فمش هيكون معاه شهادة ان هو يشتغل بيها، فأكيد مش هيكون ليه فرصة عمل ان هو يشتغل فيها، يبقى بتقلل من فرص الحصول على العمل. وطبعا ادام مفيش عمل يبقى في بطالة، ادام الناس كلها معظمها اللي هم مش بيتعلموا مش بيشتغلوا، يبقى كده البطالة هتكون موجودة بشكل اكتر. ولما يكون في بطالة يعني مفيش شغل، اكيد هيكون في فقر، مش هيكون في فلوس. يبقى كل ده بيترتب على بعضه يا حبايبي. يبقى اساس المشكلة هي الأمية، والأمية بقى بتعمل كل المشاكل اللي بعدها دي، مشكلات كبيرة مش قليلة. ايه هي المشكلات اللي بتعملها الأمية؟ بتعمل لي جهل، بتعمل لي خرافات، بتقلل فرص الحصول على العمل، وبالتالي بتعمل بطالة وبتعمل فقر. إذا تأثيرها ده سلبي ولا إيجابي؟ بتؤثر سلبي. كمان بتؤثر سلبي في برامج التنمية المستدامة. يعني إيه؟ يعني مش بتعوق التنمية، بتأثر على إن إحنا نعمل تنمية في المجتمع، وخصوصا المجتمع المصري، وتؤدي طبعا بذلك لتدني اقتصادها القومي. يعني إيه تدني؟ يعني بيقل الاقتصاد وبيضعف بدل ما يقوى، بيقل وبيضعف طبعا بسبب بسبب الأمية، لأنها تعوق التنمية. يبقى نتائج الأمية على الفرد والمجتمع: جهل، خرافات، بطالة، فقر، وكمان بتؤثر على تدني اقتصاد مصر القومي. ده بالنسبة للأمية في مصر. طيب ايه بقى جهود الدولة للقضاء على الأمية الهجائية اللي احنا عمالين نتكلم عنها؟ طبعا الدولة مش هتسيب الأمية الهجائية تنتشر كده، مش هتسيب الناس مش بتعرف تقرأ وتكتب كده وتسيب المجتمع بيضعف واقتصادها بيضعف وتسكت. أكيد هتعمل حلول لحل المشكلة أو لمواجهة مشكلة الأمية، والحلول دي أهمها إنشاء الهيئة العامة لتعليم الكبار ومحو الأمية. يعني ايه بقى الهيئة العامة لتعليم الكبار؟ يعني هيئة كبيرة مسؤولة عن تعليم الكبار، اللي هي فصول محو الأمية يا حبايبي، اللي هي بيدخل فيها يتعلم الناس الكبيرة اللي هي فاتها التعليم، فاتها سن التعليم. ماشي، دي اسمها فصول محو الأمية، واللي مسؤولة عنها الهيئة العامة لتعليم الكبار. تاني حاجة عملتها الدولة: إطلاق المبادرات المجتمعية للمشاركة في تنفيذ برامج محو الأمية. يعني عملت مبادرات الناس بتحضرها وبيكلموهم عن المشاركة في برامج محو الأمية علشان يساعدوا على نشر الفصول بتاع محو الأمية، ويطوروا الفصول دي أكتر. طيب تالت حاجة: إنشاء العديد من المدارس للاستيعاب الكامل للأطفال. طبعا هيزودوا المدارس أكتر. ليه بقى؟ لأن احنا قلنا الزيادة السكانية في زيادة أكتر، فبالتالي لازم نكفي الناس بالمدارس دي ونزود عدد المدارس. رابع حاجة: زيادة وعي الأفراد بأهمية التعليم. لازم نوعي الناس إن التعليم مهم جدا، ولازم بكل الطرق إن كل طفل يكون موجود في مدرسته ويتعلم. ده طبعا من خلال وسائل الإعلام. يعني ايه وسائل الإعلام؟ يعني في التلفزيون، نحاول ان احنا نوعي الناس عن طريق البرامج، ونكلمهم عن أهمية التعليم وأهمية اللي بيعود على من التعليم بعد كده، علشان نشجع الناس كلها على التعليم. يبقى ده بالنسبة لجهود الدولة للقضاء على الأمية. هنلخصهم كده في 4 حاجات، في 4 كلمات كده صغيرين، علشان ما تقولوش ان احنا مش عارفين نحفظ الكلام ده. أول حاجة: إنشاء الهيئة العامة لتعليم الكبار. تاني حاجة: العديد اللي هي المبادرات المجتمعية، المبادرات المشاركة في المبادرات المجتمعية لتنفيذ برامج محو الأمية. تالت حاجة: المدارس. ورابع حاجة: وعي الناس بأهمية التعليم. ده بالنسبة للأمية الهجائية. طيب أنا لسه بقول من شوية إن أنا عندي نوعين من الأمية. يا ترى بقى إيه هو النوع التاني للأمية اللي كنا بنقول عنه؟ النوع التاني هو الأمية المعلوماتية، أو بنسميها الأمية التكنولوجية. يعني ايه أمية معلوماتية؟ يعني من اسمها ان الشخص ده بيكون بيعرف يقرأ ويكتب، ايوه، لكن ما عندوش المعلومات الكافية او التكنولوجيا والتعامل الحديث مع التكنولوجيا، وبالتالي برضو بيكون فيه شوية جهل. يبقى تعني عدم قدرة الفرد على تشغيل الأجهزة التكنولوجية والتواصل معها، أو التواصل من خلالها. يعني الشخص ده بيقرأ ويكتب لكن فقط،
ما بيفقهش أي شيء تاني طبعًا الدنيا اتطوّرت والتكنولوجيا بقت منتشرة والنظام الحديث بقى موجود أكتر من النظام القديم، فلازم الكل يكون بيعرف يتعامل مع الأجهزة التكنولوجية، مع اللابتوب، مع التاب، مع يذاكر أونلاين، لازم يكون عارف برضه يتعامل مع مع التكنولوجيا الحديثة دي علشان يبقى عنده معلومات أكتر، فبالتالي ما يكونش عنده أمية معلوماتية، ده بالنسبة للأمية المعلوماتية. دي طبعًا مشكلة وأكيد لازم تكون ليها حل برضه علشان نبقى كلنا ماشيين على النظام التكنولوجي الحديث. طيب ده بالنسبة لأول مشكلة وهي مشكلة الأمية. تعالوا بقى نشوف المشكلة التانية عندنا في مصر وهي مشكلة البطالة، والشاطر اللي هيقول لي إن إحنا كنا قايلين دلوقتي يا مس إن البطالة مشكلة بتترتب على الأمية، يعني الناس اللي ما عندهاش أو ما بتعرفش تقرأ وتكتب وعندها أمية ب ما بيكونش طبعًا عندها فرص عمل، وبالتالي بيحصل بطالة وبالتالي بيحصل فقر، يبقى البطالة دي برضه سبب من أسباب الأمية. طيب أنا عندي بطالة نسبة قد إيه في مصر من نسبة السكان؟ عندي 7.9% بطالة. طبعًا البطالة في الإناث أكتر، لإن معروف إن الذكور هم اللي بيشتغلوا بنسبة كبيرة عن الإناث، هو الإناث طبعًا دلوقتي معظمهم بيشتغلوا، لكن معروف إن الذكور أكتر، يبقى الإناث أقل، الإناث البطالة فيها أكتر، يعني هم ما بيشتغلوش أكتر من الذكور أو زي الذكور. طبعًا البطالة بتزداد فين؟ بتزداد في في الحَضَر عن عن الريف. بينتج عن البطالة مشكلات تهدد أمن واستقرار المجتمع. بينتج عن البطالة مشكلات تهدد أمن واستقرار المجتمع، يعني طبعًا البطالة أكيد مش هيبقى ليها تأثير إيجابي على المجتمع، مش حاجة حلوة يعني البطالة، أكيد هتعمل مشكلة للمجتمع، وكمان أهم حاجة بقى هنا إن هي بتزيد من معدلات الجريمة، لإن طبعًا الناس اللي مش بتشتغل دي مش هتقدر إن هي تصرف على الأسرة بتاعتها، وبالتالي تحاول في طريقة تانية إن هي تجيب بيها العائد المادي أو الفلوس اللي هتصرف بيها على أولادها أو أسرتها، فهتلجأ لحاجة تانية اسمها الجريمة، إن هي تقتل أو تسرق أو تعمل أي حاجة علشان تجيب منها الفلوس دي، فبالتالي البطالة بتزيد من معدلات الجريمة، لكن بشكل غير مباشر. طيب تعالوا بقى هنا نشوف السؤالين دول ونشوف مين اللي فهم معانا. اكتب 2 من جهود الدولة للقضاء على الأمية الهجائية. أنا لسه من شوية بقول إن الأمية الهجائية دي مشكلة الدولة حاولت تحلها، فعملت عايزين نكتب أسهل 2، هنقول إنشاء المدارس، إنشاء العديد من المدارس. طيب تاني حاجة بقى تعملها الدولة وعي الأفراد بأهمية التعليم، أو وعي الناس بأهمية التعليم، بأهمية التعليم. طيب السؤال التاني، ما النتائج المترتبة على مشكلة البطالة في مصر؟ مشكلة البطالة أسهل حاجة تقولي إن هي بتزيد معدلات الجريمة، يبقى تزيد من معدلات الجريمة. السؤال الثالث، ما المقصود بالأهمية المعلوماتية؟ طبعا الأهمية المعلوماتية عدم قدرة الفرد على تشغيل الأجهزة الإلكترونية، عدم قدرة الفرد على تشغيل الأجهزة الإلكترونية. آخر جزء معانا بقى في الدرس يا حبايبي هو شكل التعليم عند المصريين القدماء. طبعا كان في تعليم أيام المصريين القدماء واهتموا بالتعليم جدا، لأنهم اخترعوا الكتابة الهيروغليفية، والكتابة الهيروغليفية دي حبايبي على شكل صور ورسوم، كتابة زي اللي احنا بنكتبها لكن أشكال الحروف تختلف. احنا الحروف عندنا ألف باء تاء ثاء وهكذا، الحروف هي بقى عندهم عبارة عن رسوم وصور زي الشكل اللي قدامك ده. طبعا كل حرف ليه صورة زي الحيوانات زي الطيور، أشكال مختلفة من الحروف بتاعتهم. يبقى هما ما كانوش بيكتبوا بالحرف اللي احنا بنكتب بيه دلوقتي، هما بيكتبوا بالرسوم والصور. طبعا كانوا بيستخدموها في الكتابة دي؟ كانوا بيستخدموها في تسجيل الأحداث والأخبار والإنجازات بتاعتهم.
يبقى لو قلنا إيه أهمية الكتابة الهيروغليفية عند المصريين القدماء؟ طبعًا إن هم كانوا بيتعلموا بيها. تاني حاجة تسجيل الأحداث والأخبار. يعني إيه تسجيل الأحداث والأخبار؟ يعني أي حدث مهم عندهم بيكتبوه بالكتابة دي على جدران المعابد، المقابر. علشان كده قدرنا نوصل للمعلومات دي عن طريق النقوش اللي هم كانوا بيسجلوها على المقابر والمعابد. يبقى استخدموها في تسجيل الأحداث والأخبار بتاعتهم. تاني مظهر من مظاهر اهتمام المصريين بالتعليم إن هم عملوا كتير من المدارس والجامعات. وأشهر جامعة عملوها أو أول جامعة اتعملت في التاريخ هي جامعة أون. هي جامعة أون، لأن كان بيجي ليها طلاب من جميع الدول العالم وكانوا بيدرسوا فيها. طيب، ده كله أو الكتابة الهيروغليفية دي ساعدت على إيه؟ طبعًا ساعدتنا على معرفة الحضارة المصرية القديمة. أنا لسه قايلة من شوية إن إحنا ما كناش هنعرف حضارة المصريين القدماء إلا لما إحنا وصل لنا تسجيل أخبارهم وأحداثهم اللي كانوا بيكتبوها بالكتابة الهيروغليفية. يبقى من الكتابات بتاعتهم إحنا قرأناها فعرفنا الحضارة بتاعتهم. يبقى الكتابة دي ساعدت على إيه؟ ما النتائج بقى؟ لو قلنا ما النتائج المترتبة على الكتابة الهيروغليفية هنقول إيه؟ هنقول إن هي ساعدت على معرفة الحضارة المصرية القديمة. وكمان المصريين القدماء كانوا بيستخدموا ورق البردي للكتابة عليه، اللي هو ورق الشجر. طبعا ما كانش موجود الورق الأبيض اللي احنا بنكتب عليه دلوقتي، فكانوا بيكتبوا على ورق من الشجر اسمه ورق البردي. وبكده يا حبايبي نكون اتكلمنا عن مشكلتين مش من مشكلات المشكلات الاجتماعية الموجودة في مصر، وهي مشكلة الأمية ومشكلة البطالة. واتكلمنا عن شكل التعليم عند المصريين القدماء. كمان اتكلمنا عن الحلول اللي عملها المجتمع علشان يحل مشكلة الأمية. ويا رب تكونوا استفدتوا ويكون الدرس كان خفيف وسهل عليكم. وأتمنى لو الدرس عجبكم تشيروا الفيديو لزمايلكم علشان يستفيدوا زي ما انتوا استفدتوا، وتعملوا لي لايك جميل زيكم. وانتظروني إن شاء الله في حل أسئلة الدرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.